بسم الله الرحمن الرحيم. اولا نشكر جميع المنظمين ومنظمات التعليم على هذه البادره الطيبه، انه غالبا نسمعوا بالنقابات تطالب ان تكون شريكا في تدبير الشأن التربوي، لكن نجد عزوفا عن اللقاء الطويل هذه. اذا كنشكروا جميع المنظمات التعليم على البادره هذه، وكنرحبوا بالاخوه الكرام في هذا اللقاء التربوي اللي غادي نتحدثوا فيه عن العنف المدرسي وبصماته السلبيه على شخصيه ومدير المتعلم. قبل ان نتطرق الى هذا الموضوع بصفه مطرده، اود ان اذكر في بدايه الامر ان اساس العمليه التعليميه التعلميه التواصل، وعندما نقصد التواصل فلا بد من قبول الاختلاف في الراي والتركيز على المتعلم وحثه على العمل. والعنف هو ظاهرة اجتماعية قبل أن يكون ظاهرة تربوية، هو ظاهرة اجتماعية. فالعنف موجود منذ قديم الزمان داخل المجتمعات، لكن هناك عنف داخل المؤسسات التعليمية، وغالبا يكون هذا العنف ناجما عن سلطة المدرس التي يتبناها في تسيير الشأن التربوي. ويمكن أن نتحدث عن 3 سلطات بالنسبة للمدرس. هناك سلطة التنظيم، يعني كيف ينظم القسم ديالو، هناك سلطة التقييم، وهناك سلطة المعرفة. وبالتالي فكل شيء يخالف سلطة المدرس يعتبر إذا شئنا القول مخالفة يجب العقاب عليها، يجب معاقبة التلميذ عليها. فالعنف إذا شئنا القول هو نفاذ الصبر مع الآخر. والعنف أيضا عدم تحكم في مجريات الأمور، لأن نركز في عملية التعليم التعلمية على المعرفة وعلى دماغ المتعلم الذي نعتبره هو الوسيله الوحيده في العمليه التعليميه التعلميه، ونلغي بذلك وجدانه وشخصيته. اذا فالعنف ساقدم لكم تعريف العنف. يقول إيف ميشو عن العنف: يكون هناك عنف كلما تصرف فاعل او اكثر بشكل جماعي ومنفرد بطريقه مباشره تصرفا يمس بحريه الاخرين في اجسادهم ومعنوياتهم وممتلكاتهم وفي تعبيراتهم الرمزيه والثقافيه. أما حسب جورج غيسدورف، العنف هو نفاذ الصبر في العلاقة مع الغير، حيث يفقد الأمل في مواجهة عقل لعقل، فيتم اختيار أقصر وسيلة من أجل فرض الإذعان. أما الدكتور أحمد أوزي فيقول عن ظاهرة العنف بأنها ظاهرة خطيرة ولا أسباب موضوعية ترتبط بعدة عوامل، من الامتحانات المدرسية وطبيعة التقييم الدراسي، كما ترتبط بعمل الأستاذ داخل الفصل الدراسي الذي يخضع بدوره تقييم التلاميذ. وظاهرة العنف في المجال الدراسي ليست سوى تعبير عن انفجار تربوي غير سليم، وضع يفتقر إلى أسس موضوعية تلبي حاجة المتعلم. إذا كما قلت فنعتبر العنف بمثابة رد فعل غير عقلاني، رد فعل وليس فعل في حد ذاته، فهو رد فعل. عندما يفقد الإنسان الأعصاب ولا يتحكم كما قلت سابقا في استخدام منطق العقل والتواصل، فإنه يكون عنده رد فعل. وغالبا ما نسمعه في الأوساط التربوية، وحتى احنا كآباء، حتى نحن كآباء عندما نقدر نضرب أبناءنا بعض الأحيان أو نسبهم، ثم نندم على تلك الفعلة فيما بعد، لأن كما قلت فالإنسان لا يتحكم في أعصابه. وأسباب العنف بطبيعة الحال يجب أن نحدد أسبابه كما قلت، فهو يعتبر من آثار انعدام التواصل. العنف من آثار انعدام التواصل، لأن إذا حكمنا
النظريات التربوية الحديثة التي تركز على المتعلم وتجعل منه محور العملية التعليمية التعلمية، فإننا سنتواصل معه، وسيكون عندنا ما يسمى بالذكاء تفاعلي أو ذكاء اجتماعي يجعلنا نحس بالآخر ونتفهمه ونقترب منه كي نحس بمشاكله ونعالجها بطريقة تربوية. عندنا إحصائيات تدل على أن العنف موجود بالوسط المدرسي داخل المؤسسات التعليمية بالمغرب. هناك إحصائيات سنة 2001 قامت بها مجموعة أطفال أو جمعية أطفال، وقد صدرت كتاب من 48 صفحة، وقد بينت نتائج البحث أن المدرسين يوافقون التدريس بالعقاب والعنف. 90% من المدرسين يوافقون عمل التدريس بالعقاب والعنف مع وجود تباين بسيط بين المؤسسات العمومية والمؤسسات الخاصة، لأن حتى في المؤسسات الخصوصية هناك عنف. صارت هذه المجموعة، يعني مجموعة الأطفال، جملة من الخلاصات. متى جاء المدرس إلى العنف؟ يرتكز النظام الجزائي بالمدرسة المغربية أساسا على العقاب الجسدي والإهانة المعنوية، بمعنى أن المدرسة فضاء للعنف والاعتداء على حقوق الطفل. يشكل العنف المدرسي عائقا كبيرا أمام تنمية المجتمع، لأنه يكبح نجاعة النظام التعليمي من خلال خلقه المناخ لا يشجع على التعلم بقدر ما يؤدي موضوعيا إلى التسرب والهدر وإلى كبح الطاقات الإبداعية للطفل وتمصيره. ويبقى التلميذ المثالي كما أشرنا إلى ذلك هو ذلك المتعلم السالم الصامت بين قوسين الأخرس الذي لا يحرك ساكنا ولا يطرح أسئلته المزعجة التي تثير غضب المدرس. يبدو إذن أن الطفل المتمدرس معرض على الدوام لأبسط الأسباب لعقاب جسدي من قبل مدرسين غير متسامحين يرون في أي سلوك طفولي استهتار بسلطتهم وعدم استجابة انتظاراتهم. هنا أود أن نذكر مسألة مهمة، وهي سيكولوجيا الطفل أو سيكولوجيا الطفولة والمراهقة. فنحن نعلم أن الطفل يلعب، وإذا لاحظتم معي ظاهرة إذا شئنا نقول اجتماعي، في الصباح عندما يخرج الطفل من المدرسة من البيت تصطحبه أمه أو أخته الكبرى أو أبوه إلى المدرسة، وهذا ليس لأنه لا يعرف الطريق إلى المدرسة، بل أنه لا يريد أن يفارق حنان أبويه. وعندما يدخل إلى القسم يريد أن يجد ذلك الحنان، أن يعوضه في أستاذه، لكن مع الأسف تصطدم انتظارات الطفل مع واقع آخر. نفس الشيء عندما يخرج من المدرسة، أول شخص يريد أن يلاقيه هو أمه أو أبوه، لأنه يريد أن يجد ذلك الحنان، فهو لا يريد أن يفارق حنان أمه بصفة خاصة، وهو يلعب. فعملية التعلم لا يجب أن نأخذها بذلك المنظور الأكاديمي الصارم. للطفولة خصوصيتها وللمراهقة خصوصيتها، ويجب أن نحترم كلتا المرحلتين ونأخذ بعين الاعتبار في طريقة تدريسنا كي نتجاوز الاختلاف أو الخلاف مع الآخر أو الذي هو المتعلم، ونتجنب ذلك ممارسة العنف عليه أو يمارسه علينا بطبيعة الحال. يمارس على الطفل بعض الأحيان العنف، لكن أريد أن أذكرنا بمقولة قالها فيليب ميريو، قال un enfant n'est agressif que si il est agressé. لا يكون الطفل عدوانيا إلا إذا اعتدي عليه. وهناك يكون رد فعل المراهق، لأن عندما يكون طفلا لا يستطيع أن يدافع عن نفسه، لكن عندما يصبح مراهقا فهو يريد أن يثبت ذاته. وأنتم تعلمون جيدا أن مرحلة المراهقة هي مرحلة ما بين الطفولة والشباب، والإنسان أو المراهق في تلك الفترة يحسب نفسه راشدا بالغا، لأنه قادر على الإنجاب لكنه غير مستقل، فهو يعيش في حالة من أمره. وبالتالي عندما نخاطبه يجب أن نخاطب على أساس أنه راشد يريد أن يثبت ذاته
له نظرة مستقبلية، يفكر في عدة أمور إلى آخره، سياسية اقتصادية اجتماعية. بطبيعة الحال للعنف بصمات على شخصية المتعلم، ولعل أهمها هي الخوف من المدرس. الخوف من المدرس وليس الخوف من عقاب المدرس. والخوف من المدرس أعتبره شخصيا، وليس أنا فقط، بل أعتبره علماء النفس أكثر وقعا على شخصية المتعلم من الخوف من عقاب المدرس، لأن يكون عنده عقدة، فكلما رأى ذلك المدرس فهو خائف. قد يخاف من عقاب المدرس إذا ارتكب خطأ، لكن يخاف من المدرس منذ دخول القسم إلى غاية خروجه، وهذا بطبيعة الحال يجعله لا يعرف ما يريد منه المدرس، ماذا ينتظر منه، كيف يجيب، كيف يرضي ذلك المدرس، وبالتالي يبقى ذلك الخوف لاصقا به. وبطبيعة الحال الخوف يجب أن نعلم أن الخوف سلوك فطري عند الإنسان، فأي واحد منا يخاف، والخوف يجنبنا كثير من الأمور. ليس الخوف مثلا هو أن أضع رأسي في فم الأسد، بطبيعة الحال مش شجاعة، لكن الخوف هو الذي يجعلني أحسب عواقب بعض الأمور وأتجنبها. لكن عندما يكون الخوف لاصقا بذلك المتعلم حيث يخاف من المدرس، فهو يجعله يتردد، يفقد ثقة في نفسه، لا يعرف كيف يتصرف. إذن كما قلت، خوف الطفل من المدرس نتاج وضعية تعليمية مشوبة بالسلطوية، وعلاقة بيداغوجية ديكتاتورية لا ارتباط فيها، ولا علاقات إنسانية تجمع المدرس بالتلميذ. فلغة العصا والمسطرة والضرب على الرأس هي الوسائل التي يتواصل بها المدرس مع التلميذ تواصل مباشر، لكنه ليس تواصل حميمي. يقف الخوف حاجزا منيعا بين قدرات التلميذ المعرفية ومكتسباته القبلية، وبين توظيفها في الوضعيات التعلمية التي يقترحها المدرس والتي نعتبرها منعدمة. لأن الوضعيات التعلمية، عندما نتحدث عن الوضعيات التعلمية التي يتعلم فيها المتعلم، لكن داخل القسم الوضعيات التعليمية هي السائدة، فالمدرس يقدم وضعيات حسب ما يريد أن يعلمه هو للمتعلم، وليس ما يريد أن يتعلم المتعلم. وهنا بطبيعة الحال لا يمكن أن نتهم المدرس وحده فقط بهذه المسألة، فنحن كلنا مدرسون، وعندما أتكلم فهذا يعني أنني أتهم المدرس وحده فقط، لأن هذا الموضوع يمكن المدرس أن الغيور على التلميذ، الغيور على مصلحة أبناء هذا الوطن، أن يتجنب بعض الأمور. فهناك سلطة معرفية تفرضها المقررات الدراسية على المدرس. أعطيكم مثال بسيط. المقررات الدراسية كتعرفوها البرامج. هناك على الصعيد الوزاري كيف يتم انتقاء هذه البرامج؟ هناك 3 لجان. هناك لجنة مكلفة بالمحتوى، لجنة بالغايات، ولجنة مكلفة كما نقول بجمالية المحتوى إلى غير ذلك. لكن ما يجب أن تعرفه، وقد صدر تقرير السنة الماضية حول الخلل الذي يشوب تأليف الكتاب المدرسي، أنه فيه الزبونية. مثلا كنجي عند دار النص عند السي مستاري، كنقول السي مستاري هذا الكتاب أنا ترشحت به في اللغة العربية مثلا للوزارة. السي مستاري عنده شي نفوذ في الوزارة، كيجي عندي كيقول لي السي جبارة الكتاب ديالك راه مقبول، ما دازت لجنة لا والو. وانا شخصيا تحدثت مع مؤلف ديال الكتاب المدرسي، اعرفه شخصيا، قلت له يا سي محمد كيف فعلت لي هذا الكتاب وانت لا تفقه شيئا في الكفايات ولا يكون عندك مشكل؟ ما قالكش من الكفايات لا نفايات، يعني ما كاين والو. يعني بالتالي هذه السلطه في حقيقه الامر المدرس هو مرغم في بعض الاحيان، بطبيعه الحال مرغم على السلطه المعرفيه، مرغم على تطبيقها، لانه يحاسب على الامتحان عندما يأتي المفتش يراقب الجدادة. لكن ما يمكن أن يتجنب المدرس هو عدم اللجوء إلى العنف، لأنه أولا